سلام سلام، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير et en bonne santé. انا الحمد لله في نعمه. مرحبا بكم معايا في هاد la nouvelle vidéo مع هاد الجولة الجديدة اللي حتكون خفيفة ظريفة في ال marché تاع بن جراح. حنوريكم واش كاين جديد، الملابس الاطفال، الجويبات تاع العيد، البلايغ تاع نسا تاني تاع العيد الشابين. donc نقول لكم حبيباتي ما تنساونيش، ما تبخلوش عليا بال j'aime تاعكم. ديري j'aime حبيبتي قبل ما تبداي تشوفي la vidéo، وكي تكملي ان شاء الله خلي لي تعليق شباب كيما نتيا، ونقول لكم فرجه ممتعة. شوفوا كاين هاد les hauts dentelle فهمليك 150 mille، 150. كاين في ال blanc، كاين في ال noir، فهمليك فيهم les tailles هم كيفاش يجوا. وكاين في هاد le modèle ثاني، هادو يجو demi-manches وهادو ب les manches، واكو يديهم دونتيل. هادو تاني هامليك 150 mille. Les ensembles منا تاع les garçons هامليك veste، t-shirt، pantalon 880، فيهم les couleurs. هامليك veste cuir، pantalon jean و le t-shirt bien sûr. كاين في هاد la couleur، كاين في هادي، كاين هادي، كاين هادي، و tout âge bien sûr فيهم. كاين هاد le style veste à طوال plus le jean plus t-shirt 850. كاين هاد les ensembles mais صغارة ماشي كامل les catégories، 580 à طوال هادو. كاين هكذا 680. Oh pardon. Donc هامليك veste، t-shirt، jean. كاين robe بلا veste toujours قصيرة 780 هايديك، فيها les couleurs، فيها beige بال bleu، فيها ال marron بال beige. كاين هادي تاني 890، veste cuir و la robe sans manches. هاد la qualité تاع la dentelle. كاين هكا، كاين يجو طوال، كاين يجو midi. كاين هكا، كاين هاد le modèle 920. كاين هاد le modèle تاني c'est autre chose، هادي la broderie française، la dentelle، la dentelle هادي، هاد القماش broderie anglaise على veste cuir 780. هاك les filles كاين هادو. Alors كاين هاد la robe، شوفوا لي rouge de façon راهو هاد la dentelle راهي en tendance، راهم كامل les robes هكذا les ensembles. فيها la veste cuir، فيها le sac 11800، 1,180,000. هاي ليك بال sac تاعها. هاي ليك كاين تاني هاد l'ensemble veste jean t-shirt و le jean 1,100,000، 11000، 1,100,000. شابة تهبل. هذا كان 120. الأولى 800. هذاك في la taille كبيرة، la taille صغيرة اللي دير 780. هذاك في la taille كبيرة. كبيرة هذيك. هامليك البلايغ هنايا 60000. كيفاش فيك جبه بعد ما ندير. فيهم les couleurs. كاين هكا هاد البلايغ 90,000 هاملك، فيها ال doré، le bronze، ال noir وال argent. هاملك لكم هذيك طابله تاع ديك نهار تاع 5000 اللي كامل سقسيتوني عليها. donc هاملك 5000، les serre-têtes هادو 5000، gourmette 5000، سلاسل مناقش يعني 5000، 5000. هاوليك وين جاي تصيبو قدامه واحد يبيع فايس تاع الديكور في طريق يتحبط من جهة الذهب وتو حاطين. هاوليك bracelet 5000. هاوليك 5000. هامليك كاين هاد les chapeaux barrettes هامليك بالريشه، هامليك 50,000. 50. و les sacs شحال؟ 50. و les sacs 60,000. هامليك blanc، noir، rose، beige، هامليك 60,000. كاين هاد les barrettes pinces ولا barrettes ولا 25,000 بابيون 25,000، فيها البيج فيها ال blanc. كاين هكا تاع الريش هاهي 20,000 بياسة، وهكذا 25. هاهي فيها les couleurs. كاين d'autres choses هامليك، كاين هامليك، كاين هكا le petit chapeau. وهاد le petit chapeau شحال؟ 70. هادو 10,000 الوحدة. شوف حتى لازم نشري الحوايج. هادو شحال قالك؟ 25. هادو 25 زوج. كاين plusieurs modèles عندنا سلعه هامليك، هادو يجو كيف كيف. شو داو يا كاين هكا، كاين plusieurs modèles هامليك 25,000 عمر 25,000. هادو 15,000 خالتي. خدات هكذا هامليك 35,000 35,000. كاين aussi des accessoires. هاد la parure 100,000، والصغيرة هكا 50,000. هاي لك motif enfant، c'est cute. Hello Kitty كاين هكذا، كاين فيهم les couleurs هامليك 50,000، وهادو 100,000 تاني فيهم les motifs هامليك. كاين تاني des bracelets بالخاتم. وهكا شحال؟ نحلو طابله كاين سوايع تاع الماء هذا، water resist هدايا هامليك. شوفوا شحال cute، 70,000. كاين pour fille وكاين pour garçon، les motifs اللي تحبوا تلقاوهم هامليك. فيهم كاش هامليك 70,000. donc كاين les jeans منا هامليك 160,000، وكاين منا 100,000. هادوما 100 وهادوما 160، فيهم في ال clair وفيهم في ال foncé. كاين les jeans منا هامليك 100,000. كاين اللي يجو بهاد ال motif وكاين اللي يجو بهذا 100,000. كاين منا تاني شحال l'ensemble kimono ب une robe الدخلانيه 320، فيهم les couleurs. كاين حجابات تاني هكا، اسمح لي، كاين حجاب هكا 250، هادو 250. هاوليك هذاك 250. كاين منا 200 هاوليك. كاين هكا 250 une robe la ceinture. كاين هادي 250. les robes هامليك 100,000. فيهم les couleurs، هاهم فيهم هاد le détail تاع القفالي هامليك. فيهم les couleurs ال jaune، ال rose، le noir، ال bordeaux، le bleu. هامليك موديل واحد اخر هنا هاوليك، même le tissu واحد اخر مخدومين في الرقبة، une petite ceinture tout cintré 180,000. يعني فيهم les couleurs هاوليك. كاين هاد le modèle تاني ها 180، فيهم les couleurs هامليك. هاد les débardeurs هامليك، سروال bleu تاعو فيها حزام travaillé، فيها les couleurs 200,000، 2000 دينار هامليك. 2000 دينار، 200,000. كاين هكا des sabots orthopédiques هامليك، فيهم les pointures motifs 130,000. 130 هاوليك، فيهم les couleurs 130,000. 130 شابين، 130 لا قشات اللي داروهم فيها وجاهم شابين. كاين هاد الجبب هامليك berbère خدومين 180,000 هامليك، فيهم les couleurs وفيهم les tailles bien sûr هامليك. هامليك 180,000. وهنا كنا لحقنا لنهاية الجولة تاعنا، كل وحدة لحقت لهاد اللحظة هذه. قولها ما تنسايش تخلي لي j'aime وتعليق شباب كيما نتيا. نتلاقاو ان شاء الله في حاجة واحدة اخرى مع جولة ولا روتين جديدة. الى ذلك الحين تهلاو لي بزاف بزاف في روحكم، نقول لكم سلام.